Bonjour et bonsoir à toutes et à tous. Salam alaikum azuflawan. La chaîne YouTube Cuisine Ania Amir, قناة يوتيوب مطبخ أنيا أمير. جينا ندير لكم اليوم اون فيديو انبوكسينغ نتاع ان ماتيريال اللي درنا له لا كوموند سور انترنت سور لو سيت علي اكسبريس اللي هو ان تريبيي بور سيبور تاع لي زاباراي دو فوتوغرافي، لي تيليفون، لي سمارت فون اكسيتيرا. دونك سي ان تريبي. هذا تريبي يساعدنا باش تقدر تكاميري، تحكم الكاميرا تاعك ولا التليفون تاعك اللي تكاميري به اكسيتيرا. دونك سي ان تريبي سيبور بور اباراي دو فوتوغرافي ولا تليفون سمارت فون. دونك هاوليك شريناه في سيت علي اكسبريس، و ملي كومونديناه حتى لحقنا البوسطه رحنا جبدناه. سا دوري موان دان موا، قل من شهر لحقنا. دونك يجي ملاشين لحقنا قل من شهر. دوك راك تشوفوا جا مغلف. هاوليك هنايا، هنا جي كاشي لي دوني بيرسونيل اللي يجوا لهنايا. هنا يجي مكتوب نون برينون لادريس نيميرو تليفون اكسيتيرا. هنا سي سبيسيفي بني هنا سي ان تريبي بور تليفون. دونك راح نفتحوه قدامكم اون فا ديكوفرير اونصومبل هاد لو تريبي. دونك انا ندير لكم لي فيديو تاع لي انبوكسينغ درنا جوست افون تاع واحد الميكروفون. راح نديرو اليوم هذا، راح نفتحوه هذا. فوالا اون فا لوفرير هذا. دونك هيك نجبدو، راح نجبدو. دونك هاوليك لو تريبي تاعنا، هاي لابواط نتاعو، هاي الماركه اللي شريناها. دونك كيفاش تقرا والله ما على بالي. نانياز ولا نانياز، دوك ما نقاش ما ينطقوش. نانياز بروفيسيونيل تريبود. دونك سي ان تريبود بروفيسيونيل. قبل ما نفتحوه شوفوا واش فيه لا فوتو. هنا شوف هاوليك سي ان سيبور تقدر تستعمل ميم لي جيروسكوب لي تيليسكوب، وهاوليك لي زاباري فوتو، لي كاميرا هادوك لي كاميسكوب تقدر تستعملو ميم بور ان داتا شو. هاوليك تصورتو. هذا هو افيك ان تيليكوموند. شوفوا هنا فيه ان تيليكوموند، تريبي شباب بروفيسيونيل. هاوليك يقدرش لي سمارت فون. انا خصنا نقربو شويه هذا تشوفوا. فوالا يقدر سمارت فون يدور كيما حبينا 360 دوغري هوريزونتال، 90 دوغري فيرتيكال. فريمون اكستراوردينير. هنا الواجهه الاماميه، سو كوتي عندنا ماركه نانياز بروفيسيونيل تريبود. دو لوت كوتي التصويره تاعو هكذا كيكون مغلوق. نانياز بروفيسيونيل تريبود من فوق من هنا ومن تحت واش مكتوب تكنولوجي تا. بون حنا on va procéder à son ouverture. Donc à première vue l'emballage il est intact, on va l'ouvrir. Donc باش نفتحوه نجبد قبل هذه منا ان انستون. راني شاد الكاميرا بيدي نحطها. ايوا شوفي باسكو لازم نستعمل مي دو مان باش نقدر نفتحو. دونك فوالا عندنا هذه تخرج قبل، خرجناها اوتوماتيكمون لوجيكمون. شوفوا منا راه مقطع دو سو كوتي، ماشي انا قطعتو راه مقطع. ان شاء الله برك ما درحوناش. هاوليك راني فتحت منا سو كوتي، هنا سو كوتي
خاصنا تشوفوا بعد شويه هكذا باش يبان. عندنا البوشيت هنا كبيره نجبدوها، شوفوا هذا، شوفوا كلش راه في لابوشيت. داخل البواطه ما بقى والو، ما كان والو يا ريان داخل لابواط ديالو. دونك تو اي دون لابوشيت. هاوليك بورطابل، سي ان تريبود بورطابل بروفيسيونيل يوزن 600 غرام، 600 غرام. دونك ما يلحقش ميم با كيلو، طري ليجي. راك تشوفوا عندنا هادي هكذا، تقدر ترفدو تحطو في ليبول تاعك اوتور دو برا، تشدو اوتور دو برا في ليبول، طري ليجي. اون بو لو ترونسبورتي فاسيلمون. دونك دو سو كوتي هاي لوفرتور، هنا هاد لو بوطون نعبزو عليه ونفتحو. فوالا on peut ouvrir, voilà, et on va tirer qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur. شوفوا معانا هذيك انا تيري هنا مبقى والو. داخل الساكوش هذيك على با بيردر باسكو هايله بور لو ترونسبورتي، elle est très pratique la sacoche هذيك. دونك لو تريبود بروفيسيونيل مانيانز هاوليك الداخل بالمانيوال ديتيليزاسيون تاعو. on va l'ouvrir, on va le découvrir ensemble. فوالا نجبدوه هايليك. جانا افيك دو بيل، دو باتري اون ليثيوم 3 فولت نتاع لا تيليكوموند تاعو تاع السيلفي، فيه تيليكوموند سيلفي. دونك لي كاركتيرستيك تاعها ولا لا ريفيرونس تاعها سي سي ار 1225 3 فولت. عطاونا دو باتري معاها اكسترا اوردينير، بيان حاجه مليحه. هكذا اون فا تيري لو هايك، اون فا تيري لو تو. دونك هاوليك التريبود نتاعنا، خلينا نديرني نشوفو قبل واش يجي معاه. مانيوال ديتيليزاسيون تريبود يوزرز مانيوال كومون ليوتيليزي. فيه بلوتوث ريموت كونيكت، هذا باش يتكونيكتا مع لي سمارت فون تاعكم كي تحطوه فوق التريبود هذا وديروا لي سيلفي. لا ديستونس نتاعو تروح حتى 9 متر، تقدروا تبعدوا على السمارت فون تاعكم جوسكا 9 متر يحكم بالبلوتوث وتقدر دير سيلفي. دونك من البعيد تقدر تصور اكسترا اوردينير. هاوليك هنا الانتيريور شوفوا التصاور تاعو. وان فيت اول، يرفد لي سيلفون، لي ديسير كاميرا، لي اكشن كاميرا كيما لي كوبرو، تيليسكوب، فلاش لايت، فيديو كاميرا، دونك داتا شو ما اشبه. هايليك نشوفو فريمون بروفيسيونيل. سونس جيراتوار هكذاك 135 دوغري، 90 دوغري فيرتيكال، هوريزونتال 360 دوغري. هاوليك هنا عطاك كاع بلي نيميرو. دونك يقدر يرفد جوسكا 2 كيلو لو بوا تاعو. ولو بوا تاعو هو ديالو ماشي شحال يقدر يرفد، هو البوا تاعو ميم با 600 غرام، 593 غرام. الماكسيموم تاع الطول تاعو سي 55 فيت بوس. دونك سي 55 فيت، سي ايكيفالون ا 1 متر 40. وكي يكون مغلوق يدير مينيموم سي 16 فيت. 16 فيت سي 40 سنتيمتر، 40 سنتيمتر. وكي تفتحوه كومبلي يولي لنا حتى 1 متر 40. هاوليك انا فيه السيبور اللي نحكمو به لي ديفيرون سمارت فون. عندنا السيبور تاع لي سمارت فون هنا. شوف تقدر تفيسيه منا على التريبود ويتفتح هكذا كيما يقدر
تفيسي هنا. هاي دونك يجي مع هذا، ويجي معاه السيبور تاع لي كاميرا جو برو. انا عندي جو برو سي بور سا شريت هذا الاخر. هاوليك السيبور تاع الجو برو من تحت وين تفيسيها في التريبود هذا، ومن هنا تفيسيها هكذا، تحط الجو برو تاعك هنا وتفيسيها هكذا. فيه السيبور نتاع الجو برو، لي سيبور تاع لي سمارت فون لي الاخر اكسيتيرا. لي سيبور تاع الجو برو اكسترا اوردينير. لا تيليكوموند راهي فيه، اسنا نشوف نفتحوه شويه هذا. اون فا لوفرير فوالا. هنا لازم نرفع الكاميرا بيدي باش تشوفوا معايا. بون هاوليك شوف هكذا راني فاتحو، هكذا راني فاتحو. هاوليك هاي الماركة هذيك نانياز فيه 3 بي دونك سي كولور نوار مات، مخدوم بلا اون الياج تاع الالومنيوم تري ليجي، دونك 593 غرام مي با 600 غرام. هذيك لا تيليكوموند تجي سور اون وحده من لي جونط ديالو. لا تيليكوموند تاع السيلفي هايليك هنايا راهم حاطينها لداخل هنا، نجبدوها هايليك. عندها السيبور تاعها هنا، هاد السيبور هذا تاعها يتنحى على اي حال. هسا نشوف نفتحوه. شوفوا لا تيليكوموند هذه تاع السيلفي بلوتوث اكسترا اوردينير. اللي حاب يدير السيلفي بالتليفون من البعيد، اللي ديتيكتاب بار لي سمارت فون لي زوندرويد تليفون اندرويد من البعيد. هنا تجي فيها البيلا، هسا تشوف وين تجي فيها البيلا. جوبونسي بار ايسي هايليك راهي ديجا فيها بيلا. كاين ان تيرو بيلا وعطاونا 2 بيل جدد معاها. كانون فير هايليك فيها بيلا. كي تعبز هنا طاك السيلفون تاعك، التليفون تاعك ولا سمارت فون ولا الاخر يصور اكسترا اوردينير. دونك هايليك نرجعوها، نحاولو نبلاصيوها في لاطاش نتاعها هنايا في البي. دونك عندنا لي بي هادوما يقدروا صادير يتفتحوا سور 3. عندنا سور 3 لونغور. شوف عندنا هنا ديزات هنا شوف سي دي كليبس كي تفتح هكذا تو ليبر تقدر تزيد تطلعو طولو. كي دير هكا تحبس تغلق على ديسونس ولا ما يبوجيش ما يطلعش. دونك الي ريغلابل تريغليه على اوتور اللي حبيت. هنا من الفوق هاوليك هاسنا نشوفو هنا من الفوق عندنا البرا تاعو هذا يطلع بيان سور ان انستون. دونك سي ديفيسيل هكا بيد وحده باش ان انستون ايوا. فوالا هاوليك هاني طلعتو. ها شوف بون كما قلنا سي ديفيسيل نفتحوه. فوالا هاوليك هكذا راني فاتح البي تاعو توتال. هنا لابارتي باس دونك سور اون باز تريونغولير. عندنا هنا سور 3 سيكسيون تقدر تفتح دي لونغور باش تزيد لا لونغور التريبي تاعنا. هكا كي راه صغير كامل راه يدير 40 سنتيمتر. شوفوا عندنا تقدر تدور عندك هاد البرا هذا اللي تشد. شوف البرا هذا يتفيسا ويديفيسا. هاد البرا تدور 360 دوغري اون هوريزونتال، وعندك 135 دوغري اون فيرتيكال. هذه هي
دونك فريمون. وعندنا هنايا باش تسيري وتغلق وتفتح. هذا واش يفتح لنا واش يسير لنا يزير لوفيرتير نخرج عليه فيه. هايليك هاذوك البولون هذاك وين يجو التليفون يجو الاخر لي سمارت فون، وين يجي هذاك لادابتاتور نتاع سيبور نتاع الجو برو، دير هكا تفيسيه هنا وتفيسيه. عندك بيان سور لازم تشد هذا البولون من تحت. دونك فوالا اسمع شوف. دونك عنده بليزيور روتاسيون. ميم هنا اون بو ميم تميل. شوف تقدر تميل شوف هذا ايه فوالا. هنا هكذا شوف هنا هكذا 90 دوغري، هكذا 90 دوغري. هذا سي بوكو بلوس 135 دوغري. من بعد نوريها لكم في لافيش تكنيك نتاعو. دور هكذا تميل هكذا سو تو لي كوتي على حال، وهنا دور هكا 360 دوغري يدور كامل كومبلي اون روتاسيون كومبليت اون هوريزونتال. هنا دي سيري باش تجبد كاع هادي باش تنحيها. هادي كي تحب باغ اكزومبل تزيرها باش ما تكونش لا روتاسيون باغ اكزومبل. شوف كي نفيكسيها اون هوريزونتال. هنا كي نزير هاد البولون هذا باش يحبس اون هوريزونتال هكذا ما يدورش هذيك 360 خلاص مبلوكي. كي تحب تكون عندك خلاص تفيكسيه بيان ستابل منا تزير هذه هنا سي بون تحكم الهوريزونتال تاعك هذا. وعندك هذه هنا طلع وتهبط طلع وتهبط. كي تحب خلاص تفيكسيها خلاص بيان هنا هوريزونتال تزير هذه هذا فوالا. دونك عندنا هنايا اون بو هذا نزيدو نطلعوه بلا ما نبوجيو لي بي هادوما. نقدروا نطلعوه غير هنا لاباز هادية وين تحكم لا كاميرا ولا التليفون تاعنا. هاد لاكس هذا يطلع على الانتيريور. دونك لو بولون هذا اللي راه هنايا هذا باش تزيرو باش تفيكسيه. كي تحكم الطول اللي حبيت شعلاك طلعت هادي تزير هنا يولي ما يطلع ما يهبط. لو كان نديسيريه شوفوا معايا نديسيريه اون بو نقدروا نطلعوه. شوفوا معايا راك تشوفوا هاد لابار هاي تطلع. شوف سي ديفيسيل افيك لما تحكم الكاميرا والاخر طلع. ها شوفوا معايا شوف شتو هذيك لاباس تحتانيه هاي تطلع وتهبط. دونك كي تفيكسيه على لاوتور اللي حبيت دونك سي تيم اوتور اكستونسيل لاوتور اللي حبيت تزير هنايا راك تحكمو. دوكا لي بي تاعو هادو اي سون اكستونسيل تانيك اون 3 سيكسيون. هامليك اون فا لي فوار هادوما راهم اكستونسيبل. شوفوا معنا. دونك قلنا بلي عندنا 3 سيكسيون. شاك سيكسيون عندنا في شاك بي عندنا ان بوطون في شاك سيكسيون باش تفيكسي باش ما تطلعش و ديبلوكي كي تفتح هنايا. شوفوا نديبلوكي في لي 3 وتشوفوا كيفاش تطلع لا بريمير سيكسيون. معناتها ليكستونسيون تندار على رجلين. بريمير سيكسيون هبط بريمير سيكسيون الاخرى لا بريمير سيكسيون الاخرى. دونك كي تهبط نعاودو نغلقو البولون هذاك البولون نعاودو نغلقوه. هاوليك دونك شوفوا لا بريمير سيكسيون فتحتها الفوقانيه قلنا كاين 3
3 هكذايا بوطونات هادوما نجبدوهم لي كليبس هادو. فتحت لي لا بروميير سيكسيون. دونك لاباري تاعي التريبود تاعي هاوليك راهو طوال عنده 3 سيكسيون كامل. هاوليك هذيك التليكوموند تاع بلوتوث. دونك كي تطلعها تعاود تغلق باش ما يهبطلكش سينو يهبط. دونك لي تريليجي اون الياج الومنيوم نوار مات. عنده هنا لي بي هنا اون كاوتشو اونتي ديرابون من التحت، لي بي تاعو اون كاوتشو اونتي ديرابون في لي 3. باش لو كان نفتحوهم دوكا كامل لي 3 سيكسيون هادوما نفتحوهم اون بورا اريفي حتى حتى 1 متر 40. دونك هاوليك اكسترا اوردينير. تحط لاباي تاعك تقيدير هادي كلش اون اوريزونتال اون فيرتيكال طلعوا للسما اكسيتيرا. دونك لا باز هنا هادي تريونغولير عليك تحكم وحدها. دونك فريمون هادو تريبود سي حاجه هايله. دوك من بعد نفتحو كومبلي ونديكم نوريكم كيفاش. دونك هاوليك شوفوا معانا راني فتحتو لكم كامل. لا لونغور تاعو توتال 1 متر 40. هاوليك حتى ماشي الحق راني فاتح داك البرا هذاك لهنايا. راني صايب لك لا تيليكوموند هذيك هنا. لي 3 سيكسيون تاع لي 3 بي ها مليك مفتوحين. دونك يطلع حتى 1 متر 40. دونك فريمون وهنا راكم تشوفوا تخليها شوف تقدر تدور اوريزونتالمون لا كاميرا تاعك ولا السمارت فون ولا فيرتيكالمون. عندك ميم هنا باش تميل كي ديسيري هنا. شوف ديسيري هنا تقدر هادي تاني كيف 90 دوغري اكسترا اوردينير. دونك هاوليك شوفوا كيفاش بدنا نغلق فيه قدامكم. شفتوا كيفاش هبط. دونك تقدر تطلعوا دومي هنايا وتزير هذا البوطون هذا يحبس. سي ريغلاج نتوما ديروه على اوتور اللي حبيتو. لازم بعد راني خليتو هبط فوالا فوالا. هنا هبط. on peut déclipser les 3 premières sections supérieures. شوف كشي بدا يهبط وحدو فوالا فوالا. شوف 3 premières sections. دونك هايليك هنا راني غلقت لي 3 premières sections supérieures. نقدر نزيد نغلق لي 3 سيكسيون انترميديير اللي في الوسط. هنا دوك نوريكم. هايليك غلقت لي دوكا لي 3 سيكسيون انترميديير تاع الوسط. ابقاو لي 3 دينيير سيكسيون انفيريور فوالا. 3 دينيير سيكسيون انفيريور نعلقوهم. هاذيك غلقنا لي 3 دينيير سيكسيون. دونك هنا يولي الطول تاعو 40 سنتيمتر 1 متر 40 حتى 40 سنتيمتر. دونك بيان سور هنا اون كاوتشو هاد اونتي ديرابون لي بي تاعو لا باس تاع لي بي تاعو. لي 3 سيكسيون هادوك تاع 3 بي. هنا لاكس هذاك تريونغولير اللي يحكم لي 3 بي بيناتهم. وهنا لاطيت هذيك روتاتيف اون تو في كاع لي سونس اوريزونتال فيرتيكال منا. دونك فريمون اكسترا اوردينير. دونك هاي ليك هاولو لي تريبي تاعنا اون فو لا بريزونتي ان شاء الله يعجبكم.
l'unboxing تاعو. C'est un trépied de qualité professionnelle. Donc نوريكم rapidement la fiche technique تاعو rapidement avant de clôturer la vidéo. الساكوش هذه تاعو هايله très léger, 600 grammes. Il peut porter jusqu'à 2 kg. En alliage d'aluminium, donc très léger, couleur noir mat. هاو ليك بولور فيرمي. ندور هاد لاطيط هادي سو كوتي نهبطها هنا فوالا و نطلعو لاكس هذا تريونغولير تاع لا باز نطلعوه الفوقا et on commence à fermer les 3 pieds et وهاوليك راه تغلق. راهو تغلق خفيف يجي في الساكوشه تاعو فوالا. دونك هاوليك نكملو بلي كاركتيرستيك نتاعو. راكم تشوفوا هنا لا فوتو تاعو في البيسي. هاوليك بلا بوشيت، هاوليك بهذاك السيبور تاع لوغ تليفون، السيبور تاع لو برو، لا تيليكوموند هذيك تاع السيلفي. هاوليك رابيدمون سيلفون، ديس كاميرا، اكشن كاميرا، تيليسكوب، فلاش لايت، فيديو كاميرا، كاباسيتي ماكسيموم اللي يقدر في 2 كيلو. تقدر تحط لي سمارت فون فيه. كاميسكوب اللي داتاشو الاكستيريور منا 360 دوغري اوريزونتال 90 دوغري هايدايا. شوف 135 دوغري هايدا 360 اوريزونتال 90 دوغري. هايليك تشوفوا كيفاه، شوف كيفاش يقدر كاع لي موفمون اللي يقدر يديرهم. والله الحاجه ما شاء الله الله يبارك. شريته وما ندمتش عليه. ها يقدر يفد داتاشو، يقدر يفد لوهور، يقدر يفد التلسكوب. لا لونغور تاعو يقدر يطلع حتى 55 انش اللي هي 1m40. لو بلو با كاع هو 40 سنتيمتر 15 انش اللي ريكلاب ا ديفيرون نيفو. 40 سنتيمتر حتى 1m40 تريكليوه. تشوف لي طروبي تاعو هادوك. هاوليك عندك هنا هذاك وين نحطو لا تيليكوموند. لي بي هادو اون الياج دالومنيوم سوليد نوار مات. يتفتح هذاك الاخر تاع سيبور تاع لي تليفون الاخر حتى 92 ملم. والريموت هذاك بالبلوتوث يتمشى فور فون كاميرا باش تعقلو في التليفون. تكابتي هذا دبليو تي 1818 تكونيكتيه تمشيه. نانياز فيديو تريبود ستاند بروفيسيونيل سوبلاير. دونك بور لو بري ديالو شحال شريتو؟ شريتو 21,35€. دونك واحد 420,000. وشنو الترونسبور تاعو فريد ليفريزون تاعو في علي اكسبريس تقام لي 15,55€. دونك واحد 320,000. دونك هو شريتو 420,000 ولا 430,000 مي استقام لي في الترونسبور 320,000. دونك لو تو جاتني 36,90€. 36,90€. دونك هذيك هي واحد 700,000 كالك فوالا. دونك نقول لكم الى عجبتكم هذا الفيديو ريفيو تاع التريبود هذايا ليسينو دي لايك، ليسينو دي جيم، ليسينو دي كومونتير، ابونيو لاشين تاعنا كويزين انيا امير، مطبخ انيا امير، باش تشجعونا باش ندير لكم دوطر فيديو ان شاء الله. دونك هاي ليك هنا لي كاركتيرستيك تقدر تراهم فوالا. دونك نقول لكم ان شاء الله عجبتكم لا فيديو تاعنا. اي بروشين فيديو ان شاء الله. تشاو.